إذا كنتوا بتعانوا من السعال وما بتحبوا كتير إنكم تستخدموا الأدوية، فبنصحكم كتير بهاي الطريقة، وهي عبارة عن حبة من الفجل أو البصل بصير برضه. بدكم تحفروها بهاي الطريقة، وضروري تكون يعني سميكة من جوا، ما تحفروها كتير. بعدين بتجيبوا سكر الفضة أو السكر النبات وبتحطوا بالفجل أو البصل وبتتركوها ليلة كاملة. بعدين بتشربوا المي اللي طلعت منها وبتاكلوا حبة الفجل كاملة. فعلا هاي الوصفة مثل السحر، رح تستفيدوا عليها كتير. جربوها وادعولي.